السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة المطبخ الجميل. نتمنى تكونوا كامل بخير يا ربي. كيما راكم تشوفوا في الصورة، جبت لكم اليوم les pancakes ناجحين 100%، خفاف كيما القطن. يعني هاد الصورة ولا الفيديو راهو يعبر على نفسه. درتها لكم اليوم يعني بكميات كبيرة وبموزه صغيره. هنايا اول حاجة واش نحتاج؟ عندي كاس فرينه يكون bombé معمر مليح، كاس غير ربع حليب، عندي بنانه صغيره، مغرفه كبيرة la levure تاع الكاطو، بيضة واحده، مغرفه كبيرة سكر، شوية la vanille ومغرفه كبيرة زيت. هنايا اول حاجة نجيبوا البنان تاعنا. هنا من الاحسن يكون طايب مليح باش يعطيكم البنه في هذيك les pancakes. هنايا معسهم غير ب la fourchette، ماشي لازم ترحيوهم. زدت له البيضه. هنايا كما حبيت نقول لكم، تقدروا ديروا ضعف الكمية وتحطوا بيضة واحده. يعني انا باش برك نحسن من تكون يعني مكونات صحيه، ندير زوج بيضات في ضعف الكميه. زدت المغرفه تاع السكر. هنا المغرفه تاع السكر ماشي معمره خلاص، juste باش ما تجيناش البانكيك تاعنا صامت. نزيد ملعقة vanille. هنا يعني كل شيء يتخلط مع بعضه، ما فيها يعني حتى سوق صنعة. بسرعة رايحين توجدوهم للقهوة ولا الفطور وش حبيتو. زدت له الكاس تاع الحليب وملعقه ومغرفه كبيرة تاع زيت. هنا تقدروا تبدلوها بالزبده كما تقدروا ديروا الزيت نتوما واش حبيتو. نجيب الفرينة ونزيد نحط معاها مغرفه كبيرة تاع la levure chimique ونصفيهم ونخلط كل شيء مع بعض. هنايا تاني حبيت نقول لكم حاجة، اني هنا حطيت كاس bombé تاع الفرينة، بصح الفرينة هذه النوع اللي درتها اليوم كانت جديدة عليا، على بيها دات لي يعني الكاس ال bombé وزدت لها مغرفه كبيرة تاع الفرينة باش نتحصل على القوام اللي راني حابته، ما تجيكمش خفيفة وما تجيش يعني ثقيلة بزاف. هذه هي la texture اللي نحوسو عليها. ونجيبو المقله تاعنا ولا l'appareil تاع البانكيك، نتوما واش عندكم. يعني انا ننصحكم ب l'appareil تاع هذه تاع les crêpes وتاع les pancakes، تخرج لكم حتى الطياب تاعها يجي احسن من الطياب تاع المقله. انا هنا نستعمل هاد الملعقه ولا la louche الكبيرة باش تجيني كل حبه قد خوتها، يعني خير من ندير وحده كبيرة وحده صغيرة. نستناوها هنايا حتى دير les bulles من فوق. انا حبيت نعت لكم يعني طولت لكم شوية في هذه، بصح باه juste نعت لكم الوقت اللي لازم تقلبوا فيها، ما تخليوهاش تشيح خلاص من فوق. يعني راح تجيكم اذا خليتوها تشيح من فوق هادو les bulles، الوجه الثاني راح يجيكم يعني ماشي شباب كامل. على بها من الاحسن هي طرية وهي مازالت سايحه كما راكم تشوفوا، دير غير des bulles شوية كما القرصه، قلبوها يعني ما تديش حوالي 2 دقائق ل 3 دقائق لكل وجه. شوفوا كيفاش راهي تنفخ. انايا هنايا طاب الوجه الثاني كما قلت لكم، شوفوا جا كيما الوجه الاول كيما الوجه الثاني. هذه منه ما خليتهاش تشيح من فوق. هنايا دارت لي 8 حبات كما راكم تشوفوا، يعني الحبة لاباس بها كبيرة. شوفوا كيفاش جات طرية روعه. انا يعني قلت جاو كيما القطن وجاو صح كيما القطن. تزينوهم بالطريقة اللي حبيتوها، تحبوا تاكلوهم بالعسل، تحبوا تاكلوهم هما ياكلوهم بال sirop هذا كيما العسل تقريب العسيله، تحبوا ديرهم نيوتيلا نتوما واش حبيتوا. يعني يبقى التقديم والطعم ليكم نتوما. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، تجربوها تنجحوا فيها. واللي عجبها الفيديو تاع اليوم ما تنساش دير j'aime la vidéo، تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد.